سلام مسيو، ساعة أول حاجة ميرسي على 100,000 abonnés و tout de suite نتعداو الكليب بلطي وزازا اللي خرج البارح. ساعة فما حكاية لازمك تنحيها يا بلطي. بلطي زازا. على اساس نستخيلوا اليسا وملحم بركات، احنا تونس كاملة في بالها راهو قرينا ال titre قبل ما ننزلوا. Yeah. بلطي زازا. Impossible، impossible. ساعة نسمع في الغناية في بالي تامر حسني وأصالة نصري. ليه وزيد يوري فينا بيديه راهو بلطي زازا. زازا. Au cas où الواحد يغلط، on sait jamais، بالكش يستخايل هو زازا وهي بلطي، ما تعرفش على الدنيا خويا. ساعة مانيش باش نحكي على ال figurant مسكين اللي هو نفسه ال figurant تاع كليبو مع وليد التونسي، ومانيش باش نحكي زادة على الطفلة اللي في أول الكليب تنقز sur scène comme quoi تغني عاملة راحة. ومن بعد bien sûr نلقاوها قاعدة figuration مع الكليونات اللوطة. ومانيش باش نحكي على الكليونات الكل اللي سبحان الله ما يشربوا كان في ال jus. Oui، ما stock ما عادش عندنا jus. نا مدير معمل صاي هزو جا شو اسمه هذاك الطويل، طويل، بلطي غني راب yippie yo yippie yay، هذاك جانا كملوا المعمل قطر الربي jus ما عادش ثم، الحمد لله يا ربي stock معناها قاعدين نخدموا. تو جا هو شو اسمه هذيك الصغير هذيك، ايش تغني قزازه عيطول هذيك قدنك قدنك يا خويا شفابري يا خويا شفابري الطفلة ما تركحش ما تهفتش، حسينو ما عادش عندنا jus malheureusement يابس في الاسواق bientôt، فما حتى قلق فهمتني. وتو نعاودوا distribution نعاودوا نخدموا فهمتني. Jus نتاعنا سميناه jus dérange pas. Jus dérange pas بنقص فلوس في كليباتكم. سيلو ساعة خلينا نبداو واضحين، راهو ما فما حتى حد في تونس يلعب بوكير في كباريه، وحتى نفترضوا كان خليوك تلعب البوكير راهو ما يتلعبش بالشكوبة يا بلطي. احتجت له في سؤال. وظاهرة اللعبة في تونس، تفرج انت الطاولة كيفاش مفرتة. وعايش في الدنيا جندي. وشو كل لعبة انت ساعة ترابلتي داخل من الاول باك الفليجة تقول باش يخلاها الدنيا، في سؤال. وهو طرح كامل قاعد كان يهبط في الاوراق، عنده 36 ورقة ظهر لي في يده هو وحده. نبجي عم في كرشي وما ناكلشي من زبل، راجل وانا حي راجل لين نموت كيف ما قال. شكوبا نوفي سبعة الحياة بيلوت ريبيلوت كبابت دومينو وتوروت. يا بلتي ما زلت تلعب؟ الراجل هز 100 مليون ومشي. سرقته في جوك. وبالله يزيونا من اللوناتات نتاع الشمس في السهريات، راهو عبارة واحد لابس كيت في بواطة. وين نعلبوا الفلوس اللي خلت راجل يتذل. قالوا علينا فينا حطي وين مغربة، ناس تشوف علينا وناس وباقي مسربة، شوف اللي قلنا هنينا وماري من الجنوب. دراما واحد الكشك اثنين، دراما واحد الكشك اثنين، ظهر لي فما واحد مطيشي كستا، فما واحد مطيشي كستا je répète. لا لا، انا نسمع في الكيت، كنت حاط الكيت. شنو هو هذا اللي تعمل فيه؟ بدلت الاحوال. تغني ولا طيب في الدراع؟ ماستا ماستا لاستا. اليوم كثرت ملي تبارك الله طويل بلطي زازا بجنبه تحسها دودان. كسر بخاطري ساعتها. السلام عليكم. Désolé يا خويا الصغار interdit، الصغار interdit، فما garderie على اليمين خويا. واللي يدين رسينا على دقان الباب. هذيك طاولة راهو مش باب. واقوى لقطة في الكليب هذه من دون منازع زاد. يا الله لو لعبتي يا زهر. تقول تصويرة العيد. هو بيدو راهو كي تجي تشوف بالتي تحسه من وجهه مش مقتنع برشا بها الفازة. استغفر الله يا ربي، استغفر الله يا ربي. يا ودي sûr منها انت طاولة حكاية sûr لازم ناخذوها التصويرة هذه. هكا باش نغر بيك انا، قص على نفسك. باهي يا خويا برا على ربي. ساتور نعم. هاي يا خويا ساتور. هم اقسم بالله تشوفهم بعد يفرقهم علينا السلام مسيو تشوف راهو هتنوريك الساتور على قاعدة. انتم زاد كان عندكم على البوكير دير لي j'aime و abonner حتى معانا japonais بر بر. وانت كان عجبتك الفيديو ما تنساش تعمل j'aime و partage و abonnez-vous abonnez-vous abonnez-vous.